السلام عليكم متتبعين قناة بيوتي خديجة. ان شاء الله بالنسبه للفيديو ديال اليوم جيتكم بالكيك خفيف. كنتمنى منكم تشجيعوا لي لايك فضلا وليس امرا. اول فيديو لي في القناة كنتمنى منكم البنات الاخوات لكي تتبعوا بيوتي خديجة، بارطاجيو مع الاهل والاحباب باش القناة ان شاء الله تستمر. انا جيتكم اول فيديو وهو كيك خفيف بمناسبة الدخول المدرسي لقوتي الوليدات. هنا عندي 5 البيضات صغار، اللي عندكم كبار كتكتفيو ب4. كنديرهم في خلاط كهربائي، كنضيف عليهم كاس العنبة السنيدة ونخلي الخليط ديالي يستمر في الخلط. انا جيتكم مباشرة المقادير والطريقة باش ما يطولش عليكم الفيديو، باش الاخوات يتشجعوا ويصوبوها. من بعد ما كيتخلط السنيدة والبيض، فهاد الاثناء انا عصرت حامضة، انا درتها بالحامض، بغيتوها بالليمون كديروها بالليمون. انا عصرت عصير الحامضة وحده، خويته في كاس العنبة وغنزيد عليه الماء حتى كنحصل على كاس عنبة بالماء والعصير الحامض. من بعد ما تخلط السنيدة والبيض كنضيف عصير الحامض كاس اللي خلطته مع الماء، وغادي نضيف كذلك كاس العنبة الزيت، من بعد ما كيندمج الكل غادي نخوي في الاناء، وغادي نضيف خميرات والدقيق حسب الخليط. الكل كيعرف الكيك ما كتجي خفيفه ما كتجي ثقيله. كنخويوها في الاناء او في المول فاش بغينا نطيبوا الكيك ديالنا. انا درتها في المول العجيب. من بعد ما كطيب ها النتيجه اللي حصلت عليها ممتازه. وردوا البال البنات لا تحرق لكم. ندوزو للتزيين. بالنسبه للتزيين درت هنا كريم باتيسير منسم، كنتمنى تتابعوا الفيديو. الكريمه البنات كتجي رائعه وهائله. عندي هنا نصف لتر الحليب، والسكر كيبقى على حسب الذوق. هنايا ضفت 3 المعالق عامرين ديال السنيده، وغادي نضيف كريم باتيسير. ما عندكمش كريم باتيسير ممكن كتضيفوا نشا. انا ضفت 4، يا اما نتوما كديروا كريم باتيسير يا اما كديروا نشا اللي هي مايزينا، كيبقى لكم الاختيار. تنخلطو مزيان باش نذوبوا اللي درتو يا كريم باتيسير يا نشا. غادي نضيف ساشيه ديال فلو ديال الفاني، غادي ندير الكل على النار. من بعد ما كنضيف القشور ديال الحامض، مادام انا درت الكيك بالعصير الحامض غادي نضيف النسمه او القشور ديال العصير الحامض كيجيو ممتازين. غنبقى نستمر في الخلط باش ما تلصقش ليا الكريمه ديالي الكاسرون، دائما مع التحراك. من بعد ما كتعقد كتبدا تعقد كنحيدها على النار وكنضيف ليها عفوا ياغورت كريمه البنات سر كيعطيها النسمه وكتجينا كريمه ممتازه جدا. ضروري مع التحراك ما نخليوهاش. هي بدات كتعقد شويه بشويه، مباشره كنحيدها على النار كنخوي عليها ياغورت كريمي. كنتمنى تجربوا هذه الكريمه. وكنستمر في الخلط وكنخويها على الكيك.
ندمجو ياغورت مع الكريم. نحاول البنات نخويوها قبل ما تتعقد. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، راه كتجي البنات ممتازه وهائله. قدموها لوليداتكم في الكوتي في مناسبات الدخول المدرسي. وتزيين في الاخير سيبقى لكم الاختيار. اللي بغيتو تخليوها هكذا كتزينوها بالفخوي اولا كتزينوها بخطيطه ديال الشوكولا والكراميل، وهذا كيبقى الاختيار ديالكم الاخوات. بالنسبه اللي بغات تزينو بالفخوي كتخليها حتى كتبرد، واللي بغات تخليها كما هي راه كتخليها. اللي بغات تزينها بخطوطه الشوكولا او اللوز مهرمش كيف زينتها تيبقى لكم الاختيار. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديال اليوم، اول فيديو عندي في القناه. ما تنساوش بارطاجيو مع الاهل والاحبه والاصدقاء باش ان شاء الله القناه. ما تنساوش لي لايك وجيم، وان شاء الله الضغط على زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وخليكم مع تزيين خفيف، والى فيديو اخر ان شاء الله.